تحالفوا وانتم بقيتم سودنين، وبوره على الراس وعدل لاح المتن. مثل واحد دخل على السناب شات وبجهازه يشوف بس واحد شحن. سنين ضاعت عالشحن متمددين، و4 سنين تجي هم عالشحن عالشحن يا عراق عالشحن. لا تشوفني خسران حيل، هذا من الغش أكيد، راح بالعدو الفريز، أرجع فوزا من جديد. وانت تجيني هسه تغمض تريد أصواتي، روح امشي من قدامي لا طلع اخبالاتي، ما دام انا فايز يعني هذن مالاتي، ما دام انا فايز يعني هذن مالاتي. لا تغرك اصوات جايبها صفقات، ما تفوز دفرات سولفها هاي، خلينا بالجاي شقد طيب هواي، اتعشى وياي بالفرحة هاي. صحيح فوزك هدني من خمط اصواتي، بالايد من فرزوهين طلعن هذن مالاتي. وداعتك هستوني جيت من الحريق، جبت بس صندوقك وماكل تبن. شفت واحد جوا بس يمكن عميل، ضايج ومقهور بس قلت له استجن. حرقوا الصندوق لو حرقوا ابوك، شو ضجت وتعصبت ابن الابن. صاعد الجالع عليك من الحريق، سهلة بدل الدوخ روح اشرب سفن. وداعتك هسه خايف، تدري ليش؟ سوالف بقلبه ابد ما ينحجن، خايف يحرقون حتى اسم العراق، لان ما عرفوا شنو معنى الوطن. هم هم مثلي ترى وقفاصه حيل، بس الدروب الرايديهن ما مشن. اي والله الدروب الرايديهن ما مشن ما مشن ما مشن ما مشن. شتريد مني هسه؟ حقي إلك أوقعه، هو أنت فايز تزوير بالماي فوزك نقعه، أحيانا صوت البشر ما يسوى طرقة رقعه، وأحيانا صوت البشر ما يسوى طرقة رقعه. وهسه أنا طشيت بأصوات طقيت، وللدولة طبيت وصعدت بايه، خلينا بالجاي شقد طيب هواي، اتعشى وياي بالفرحة هاي. صحيح فوزك هدني من خمط اصواتي، بالايد من فرزوهين طلعن هذن مالاتي. كنا يا بيت النبوقة نحرق حيل، حتى آثار الجرائم ينمحن. وداعتك قفاصة واحدهم ثقيل، وعود خابرني إذا شفت انسجن.